السلام عليكم خوتي خواتاتي صحاباتي زوينات ميمات الغاليات على قلبي. مرحبا والف مرحبا بجميع المتتبعات والمتتبعين زوينين اللي انضموا للقناة. واليوم الغزالات ديالي فيديو جديد ونهار جديد اختي، ودائما اختي الهميزات والهوته. عرفتوا البنات بيم اليوم جايب لكم البنات الهميزات. عرفتوا البنات هاد بيم غنقول لكم البنات فين كاينه هادي بيم غاليسيا. غتسولوا على بيم غاليسيا، راه كاينه حدا المحطة ديال الترام ديال حي الرجاء سيدي مومن. عرفتوا البنات اي حاجة ما تلقاوهاش في بيم غتجيو تلقاوها هنا. عرفتوا البنات جايبين هذوك البلاطوات غزالين، هذوك فنين البنات، دايرين اليوم 130 درهم. كاينين البنات هاد البواطات تمايا زوينين جايبين البنات. عرفتوا اليوم جايبين داكشي غزال. عرفتوا البنات جايبين داكشي داكشي اختي ديال العيد الكبير، ولكن اختي راه الاجواء ديال العيد ما كايناش والله. عرفتوا البنات هاد البانيوات غزالين جايبين فيهم هاد الصغيورين ديالهم، هذا وقيله داير لي 6 دراهم. عرفتوا البنات فنين بلاستيك ديالهم، البلاستيك ديالهم زوين. المهم كاينين هميزات اللي هما زوينين البنات. كاين البنات هاد الطنيجرات هادو صراحة زوينين البنات، عرفتوا تقال وفنين البنات غرانيت. وكاينين واحد الطنيجرات صغيورين غنشاركهم معاكم حتى هما. هادو البنات فنين زوينين صراحة عجبوني انايا، غير هي كبيرة صراحة وديري لها اختي الغلاقه ديال الزاج. هانتوما الشكل ديالها كيفاش كيجي. المهم داكشي ديال البيم كامل كيكون زوين. هذه البنات ديال الثومه حتى هي، انا اختي راه عزيز عليا ال gris، في المهم يبان لي اختي ال gris. المهم انا الكوزينة ديالي لعبه عليها على ال gris. ايوا صافي البنات جايبين هاد الكاسرونات هادو ديال الكرانيت حتى هما. هاد الكاسرونات البنات ديال البيم صراحة زوينين البنات، راه فيهم الابيض وفيهم هذاك ال gris ودايرين فيهم هاد اللوين هذا بحال البوردو. بالنسبة لهاد الكاسرونات فيهم 5 هادو البنات غرانيت. عارفين البنات راه بيم راه كيجيبوا شي حاجة qualité، كيجيبوا داكشي زوين صراحة. انا راه واخده من بيم شحال من حاجة واخداها منها، كلشي صدق ليا البنات، اي حاجة كناخذها منها كتصدق ليا. عرفتوا البنات راه واخده منها الغسالة ديال الماعن، واخده ماكينة الصابون، عرفتوا البنات بزاف ديال الحوايج واخداهم والله. كاينه هاد البواطه هادي فيها على 3 دايرين، كاينه على 3 وكاينه على 4 وكاينه على 2. انا صراحة بغيت هذيك ديال 2 النص نحك فيه بحال هكا الفرماج حمار والموتزاريلا، وما كتهش l'espace بزاف. كاينين هاد المنظمات الصغيورين هادي فيها 4 بحال هكا، اللي بغا يدير فيهم بحال هكا الزبدة ال confiture، المهم كل واحد واش يدير فيهم. وكاينه اختي هاد المقله ديال 4 الوجوه، حيدو ديال 7 وجوه وجابوا ديال 4 وجوه. هادي البنات زوينة حتى هي، هانتوما عرفتوا البنات كبيرة، طيبوا فيها البنات البغرير، ديروا فيها بحال هكايا الحريشات، المهم عملية. وجايبين البنات هاد الطحانه هادي فن البنات، انا هادي ما عنديش، هادي مازال باغية ناخذها ان شاء الله. وجايبين البنات عرفتوا هادي راه خطيرة خطيرة البنات، اللي ما عندوش ياخذها. والماركه البنات طيفال، هادي طيفال عرفتوا inox البنات، راه ما كيصدي وما حتى شي حاجة، وعملية البنات عملية. بالنسبة للثمن غنوريكم البنات الثمن ديالها. المهم اي حاجة تبان لكم بالنسبة هاد الطيفال كتكون ماركة زوينة البنات. بالنسبة للثمن داير لها 199 200 درهم، قولوا 200 درهم. قلت لكم راه اليوم عرفتوا راه جايبين هميزات صراحة زوينين، كاين البرارات كاين الكيسان، كاينين هادو البنات هاد الطنيجرات الصغيورين صراحة زوينين. انا كنت باغا ناخذهم البنات مني جابهم ديك المرة في شعبان، ولكن صغيورين. عرفتوا البنات صغيوره، غادي بحال بغيت ناخذها لساره بنتي طيفة بوحدها صافي. وكاينه هاد الطنجره الكبيرة هادي حتى هي دايرة لها 89. كاين هاد القراعيه البنات ديال الزاج اللي بالغطا. وجايبين البنات واحد الطباصل، كاين فيهم ال série، كاين فيهم ال série الصغير وكاين المتوسط ودايرين الكبير. هانتوما كاينين 6 صراحة هما زوينين عجبوني انايا. هذا المتوسط هانتوما يشوفوه، وكاين اللي كبر منه، كاين اللي كبر منه كتاخذوا داكشي اللي بغيتو. غير هي الاثمنه جاتني شوية ماشي هي هاتيك ديالهم صافي. كاين البنات هاد القريعات. المهم اختي حطيت انا فين ما نمشي نحط البسطامه، نحط هذا فين ما نمشي نحط بسطامي ولا نحط تليفون ولا. وجايبين البنات هاد الطبسيل ديال الزاج اللي كيدور. هانتوما البنات راه جايبينه في بيم بحال هكا البنات اللي كيبغيوه راه كاين. دابا نديرو غنحلو لكم تشوفوا. جايبين البنات هاد المبيخرات، كاينين هاد المبيخرات تا هما فيهم الالوان البنات، فيهم هاد ال noir دايرين فيهم هذاك اللون الابيض. المهم كاين هنايا البنات جايبين هاد ال hachoir. بالنسبة لهاد ال hachoir البنات اللي غيسولوني عليه، حتى هو ماركة زوينه، الحق يتقال ماركة زوينة ديال هاد ال hachoir. جايبين البنات، عرفتوا البنات جايبين الشوايه وجايبين وخاص ابو القرون، خاص ابو القرون ما كاينش اختي هاد العام. ايوا جايبين الشوايات، هانتوما البنات هاد الشوايه هادي زوينة البنات، انا راه عندي بحالها. وجايبين البنات هاد الفورنو البنات هذا ايطيمات، حتى هو زوين، هاد الماركة راه فنه زوين هذا البنات. كنت باغا ناخذو انا ماشي الدار ليا هنا، كنت باغا ناخذو اختي ندير واحد الدار اخرى عندي، ومازال باقا كنفكر واش غنرجع ناخذو ولا لا. الا خديتو راه دابا نشاركو معاكم حيت جاني زوين. صافي كاين المرايات هنا. بالنسبة للبنات هاد البيم راه فيها كلشي، راه هاد البيم راه كاينه حدايا، راه ورا داري، فاي حاجة كتجيو واخا تجيو معطلين كتلقاوها فيها. كاينين البنات هاد الكرادات تا هما زوينين، عرفتو راه فيها داكشي زوين، والله الا عرفتو داكشي زوين البنات. كاينه هادي ديال القهوه، هانتوما بحال اللي بغا يدير فيه داكشي ديال كبسولات بحال دابايا، المهم اي حاجة ديروها فيهم. وكاينه البانيني البنات، هاد البانيني واعرة البنات، هادي فن، هاد البانيني فن البنات، هي دايرة 100، دايرة 349، ويلي كون كانت 100 كون خديتها، دايرة 349، فن البنات. وجايبين العجانه، بالنسبة للناس اللي باغيين العجانات، العجانه ديال البيم البنات راها ما نعاودش لكم عليها، راه كاع اللي خداها كيشكرها، وانا كنعرف بزاف ديال الناس كنعرفهم واخدين العجانه من بيم، صدقت ليهم غزاله، الحق يتقال. اللي باغي العجانه ومهتم بالعجانه يمشي ياخذها. بالنسبة للبنات البواطات كاينين هادو ديال زوج، انا عجبوني غير هادو ديال زوج البنات، بحال هكا بغيت ندير فيهم الفرماج، نحك فيهم بحال هكا الموتزاريلا، نحك فيهم بحال هكا الفرماج احمر، غير على جوج. هما ديك ديال ربعه جاني داك l'espace ديالها شوية مضيق. صافي البنات هنايا كاين هاد الكاسرونات، ها هما قلت لكم ال gris، راه قلت لكم راه كاين كلشي في هاد بيم. جايبين البنات ال air fryer هادي ديال زوج، جايبينها حتى هي جايبينها في بيم. انا هذه ديال زوج ما كتعجبنيش، ما كتبش، انا عندي ديال وحده كبيرة البنات كتهز ليا جوج دجاجات حتى ثلاثه. جايبين البنات هاد العصاره هذه ديال القهوه، جايبين طابيات anti-tache، راه كلشي البنات كاين في هاد بيم. قلت لكم شوفوا البنات هذه ديال تديروا فيها بحال هكا داك، ديروا فيها كلينيكس، داك papier service، هاهي راه جايبينها دابا جوج سيمانات وهما باقين تبارك الله عندهم داكشي. كاين البنات هاد بابيليز البنات هي زوينه، هادي راه واخدها اختي صراحة صدقات ليها زوينه. قلت لكم راه كاين كلشي. شوفوا اختي انا ما جايش معايا ساره تموت على هادشي بحال هكايا، هادشي ديال البلاستيك حتى هو كاين البنات. هاد ال veilleuse هادي راه قلت لكم راه كاين كلشي، هاد بيم راه فيها تبارك الله كلشي، اي حاجة غابره غتلقاوها هنا. ايوا اختي هانتوما شوفوا اختي الادوات ديال بولغرون، ادوات ديال بولغرون، ولكن اختي ضروري نشريو شي دواره ونشريو شوية الكفتة نديرو قطيبات. المهم البنات الشوايه اللي بغات الشوايه والقطبان اللي مهتمة بيهم راه جايبينهم اليوم في بيم، حتى حد ما هزهم. عرفتوا البنات جايبين هاد البخاخ، بخاخ وفيه فرفاره فنين، عرفتوا البنات زوين هذا. هانتومايا راه كيخدم، واقيلا كيتشارجا ولا كدار فيه شي حاجه، واقيلا غيكون خدام بشي حاجه، راه ما حليتوش البنات. المهم قلت لكم راه بيم اليوم زاهيه منيضه، نايضه اختي بالهميزات ونايضه اختي بالهوتات، راه قلت لكم راه اي حاجة غتلقاوها اختي اليوم في هاد بيم. المهم كيف قلت لكم بيم غاليسيا، بيم غاليسيا راه كاينه البنات في سيدي مومن، المحطة ديال حي الرجا، راه هي اللي حدا المحطة ديال حي الرجا. بيم غاليسيا راه معروفة، كاينه جات متكيه البنات على البنكه. ايوا اختي دابا حنا غنشدوا العطلة وما جايبين لينا هادشي. عرفتوا البنات انا هاد الكويسات وهاد الزليفات وهاد الطبيصلات كنت باقا ما خديتهمش، زوينين البنات للبحر شي خريجة. دابا اليوم غناخذهم بثلاثة اختي، ناخذ série ديال الطباصل و série ديال الزليف و série ديال الكيسان. كاين البنات هذوك الفايطات هادو فنين تا هما، شي حاجة ما ندويوش عليها، راكم عارفين ال qualité ديالها. ايوا صافي البنات، هذه خديت، هذه واعرة البنات. عرفتوا البنات هذه عرفتوا كنحطها في الدوش، عرفتوا عملية يا اختي، غسلوا فيها الوليدات رجليهم، تغسلوا فيها الثومه، صراحة زوينة. وجايبين الطيرموسات تاهما فنينه نتوما البنات اختي، هما دايرينهم في الكحل، دايرين لهم اختي هاد الغلاقه هكا في ال doré. هاد الطيرموسات راه ما كاينين البنات في بيم، راه قلت لكم راه فيها كلشي، هاد بيم فيها تبارك الله فيها كلشي. واليوم البنات كاين الهميزات، اليوم البنات كاين الهميزات، كاين الهميزات، مهميزات ديال بصح والله حتى كيف كنقول لكم، والهوته ديال بصح راه فيها كلشي. عرفتوا اليوم، عرفتوا البنات هادشي جايبينه ديال العيد الكبير، بحال شحال من حاجة بزاف ديال عيد الاضحى. بالنسبة للبنات هذيك هاد المقله هادي حتى هي راها زوينة البنات، المقله العجيبة غزاله. هادو البنات اللي كيقلبوا عليهم البنات راه هذيك السيبوره ديالهم فاش كيتحطوا ديال العود زوينة. صراحة قلت لكم عجبوني صراحة والله الا عجبوني البنات الهميزات اليوم. ودايرين البنات البرومو حتى في المواد الغذائية، في مواد التنظيف، كاين الهميزات البنات. غير سيروا لي حداها شي بيم تمشي ليها، والله حتى اللي حداها شي بيم تمشي ليها. راه هاد الايامات البنات راه دايرين الهميزات، اي حاجة راه غتلقاوها. وهنا البنات عرفتوا البنات اللي ما خداش هادي غير ياخذها. هادو البنات صراحة عملية، عرفتوا البنات كتسبيري، عرفتوا ديروا فيها الحوايج، ديروا فيها المانط، ديروا فيها بحال هكا الكوفرليات. عرفتوا البنات زوينة. كاينه هذيك ديال الخبز ديال الطوست حتى هي راه كاينه البنات، جايبينها هنا في بيم. كاين البنات هاد ال prise هذا زوين البنات، كيشعل فيه الضو بحال هكايا، تبغيو بحال هكا في الليل ولا هذا. قلت لكم راه فيها كلشي البنات. هانتوما البنات سبادريات. بالنسبة للبنات هادوك اللي قلت لكم كديروا فيهم ال manteau هذا راه كاينين فيهم ال quantité كثيرة. قلت لكم راه اي حاجة كاينه البنات هنايا في هاد بيم. مازال راه ما شديتش لكم البنات بحال مواد التنظيف وداكشي، تندير لكم ان شاء الله فيديو بوحدو. كاين البنات هذيك الشوايه، جايبين هاد البرمات ديال inox. بالنسبة للبرمه راه زوينة، الشوايه حتى هي البنات. وهنا البنات نتوما شوفوا البنات هاد المنظمات فنين، هادو البنات راه عمليين. عرفتوا هادو ما كيهزوش l'espace بزاف، هادو اي حاجة ديروها فيهم، تقدروا ديروا فيهم البنات المعالق، الفراشط، الماس، وكيهزوا. تقدروا ديروهم بحال هكا البنيات، داكشي ديال الباندات، الفيليلات ديالهم، اللوازم ديالهم، جمعوا فيهم اي حاجة تجمعوها فيهم. عرفتوا البنات زوينين، عرفتوا فنين، دايرين لهم 13 درهم. بالنسبة للبنات الثمن دايرين لهم 13 درهم فنين، تقدروا ديروهم الثلاجة، المهم تخدموهم لاي حاجة، عمليين. عجبوني البنات، انا راه خديت منهم. هانتوما خديت هاد الجوجات، وحده غناخذها انا نخليها غير المعالق والماس وداكشي، وهذيك اختي اللي فيها القلم غنعطيها لبنتي. يلا خواتاتي ما تنساونيش.